السلام عليكم خواتاتي، مع وصفات سماسم Cuisine. اليوم راح نديرو خبز الدار، خبز تاع الكوشه. نبداو على بركة الله. المكونات: هنا درت مغرف كبيرة في le récipient، مغرف كبيرة تاع خميره، درت حبه بيض. هنا عندي كاس حليب دافي. راح ندير كاع المكونات à la fois. عندي 3 كيسان هكايا تاع فرينه، سمحوني، ودرت فيهم الملح. نخلط كلش à la fois parce que هذا ما راحش ندير le levain، هذا شكل واحد اخر. ندير كلش à la fois وندير نص كاس تاع زيت هكذا خواتاتي، ونطمو يجي خفيف. نص كاس تاع زيت هاوليك خواتاتي، ونبدا نخدم فيه. هدايا يجي خفيف، تخدميه بيدك. دوك نتحصل على القوام ونوريلكم. استناوني خواتاتي، مازالهم des étapes. هاوليك خواتاتي كاش يجي هكا. نبدا نخبط، تخبطي فيه هكدايا هكا، خبطيه خبطيه خبطيه، شو راكي تعركي فيه حتى يولي شو متجانس، يعني مليح، القوام تاعو يكون مليح. مدة 20 دقيقة وانتي تخبطي فيه، خبطي وريحي، خبطي وريحي، حسبي 20 دقيقة، ومن بعد تيك خليه يخمر. دوك نوريكم القوام تاعو كي نخبطو bien نوريه لكم خواتاتي. استناوني، مازالوا des étapes. هاوليك خواتاتي، بعد ما خبطتو 20 دقيقة، هاوليك دوك نروح نديرو في السنيوة، راهو يخمر لي وحدو. دوك نديرو في السنيوة وندهنو، نديرو le jaune d'œuf من الفوقه وندخلو في ال four. خواتاتي هاوليك، صدقوني غير هذا ما شاء الله، تقدروا ديروه في رمضان، تستغناو على الخبز تاع ال boulanger، تقدروا ديروه تاكلوا به الشوربه، يعني تسحروا به، تشربوا به قهيوه. والله غير هايل ما شاء الله، غيجي خفيف شغل l'éponge. استناوني خواتاتي كي نطيبو نوريلكم كيفاش جاني. هاوليك خواتاتي، بالعين درت لكم فيديو، درت له le jaune d'œuf مع شوية حليب باش يحمر لي، درت له الجلجلان. نتوما تحبوا ديروا فوقو بذور الشيا، تحبوا ديروا السانوج، انا ما ياكلوهمليش، تحبوا ديروا حتى حبه حلاوة لداخل في قلبه. صدقوني غير هذا ما شاء الله. واش حبيت نقول لكم خواتاتي، كي كنت نطم فيه درت قسم نص كاس تاع ما دافي، نسيت ما قلت لكمش، ما حطيتوش معايا، بصح كي كنت نطم فيه، كي كنت نحل فيه ونخبط فيه، درت نص كاس تاع ما. واش حبيت نقول لكم، même الفارينه ماشي زعما يهم هذيك الفارينه الغالية تشرو، هذيك الفارينه رخيصة تقدروا تخدموها به. même هذيك la farine complète، هذيك اللي شغل فيها النخاله، هذيك اللي عندهم problème تاع الكولون et tout، تقدروا ديروه لهم. والله غير ما شاء الله، تقدروا تشربوا به قهوه، يجيك شغل بريوش خفيف وهايل وماشي مكلف. والله لو كان تسيوه غير تستغناو على الخبز تاع ال boulanger، parce que ما على بالناش كاع راهم يديروا فيه، راهم يحطوا فيه هذيك l'améliorant، alors هذيك problème grave للكولون. والله العظيم يا خواتاتي غير هذا الخبز غير ما شاء الله، سيوه وما تندموش. دوكا نتلاقاو خواتاتي في طبق التقديم. هاني خواتاتي هذا وين نحيتها من الكوشه، ها شوفوا كي جات خفيفه، جات هايلة l'éponge. دوك نحيها مسيو parce que راهي سخونه، نحيها ونقسمها ونوريكم في طبق التقديم. صدقوني غير هايلة هايلة خواتاتي ما شاء الله. استناوني خواتاتي، دوك نقطعها ونوريها لكم. هاوليك خواتاتي كاش جاني، شوفوا ها جا l'éponge، ها جا خفيف بالبزاف، ها خفيف وطري هايل ما شاء الله، صدقوني غير هايل. هاوليك جاتني خبزه مدورة ما شاء الله. الله غير تقدروا تشربوا بها قهوه، تقدروا même ديروها في رمضان تاكلوا بها الشوربه، غير هايل روعه. صدقوني خواتاتي كنت سيوه ما تندمو. كما قلت لكم فرينه ما يهمش فرينه ما تكون هذيك المليحه اللي جات، ها même هذيك الرخيصة فرينه تقدروا تخدموا بها، تجريوه وتخدموا به. واش حبيت نقول لكم خواتاتي، ماذا بكم تابوني ma chaîne YouTube، تفعلوا الجرس وديروا les j'aime وتبارطاجيو le maximum، وان شاء الله كي تسيو تاكلوا بالصحة والراحه، وستناوني في وصفات واحدة اخرين. سلام.